عمي سولف، ابنك ايش قد يسوى؟ حبيبي، ذاك اليوم ابني انضرب ببايسكل، فصلني مليون. الله شاهد. انت ضاربه بسياره. اسمعوا لك، لا جايب لنا طلابه، لا جايب لنا فصل، شلون نعيش هيجي؟ شو اسوي ابوي؟ روح كسر روحك وتعال، لا تجيني هيجي. يا اخوي، يا معود، يا معود، قوم قوم قوم. الله لا يوفقك ان شاء الله. دعمته. خويا. عمي خويا، انت تدري ايش سوى؟ بس خلنا ناخذ المستشفى. عمي، هذا يوميته ورقتين معي. خويا، منو كريستيانو هو؟ يا ابويا وليدي. هذا دعم ابنك. خويا. هذا دعم ناخذ ابنك. المستشفى. عوبه عوبه راح يموت، عوبه ما يموت. جيب عمامك. ايه. جيب عمامك. عمي. ايه. عوفوا عمامي. عمامك هسه خلنا يجون. ناخذ المستشفى. هسه يجون عمامك وتفصلني. ابني مات، ابني هذا يوميته ورقتين. عمي زين، ليش ما نحلها بيناتنا هنا السالفة؟ عمي، تريد تحلها هنا لو نسويها محاكم ومراكز وعمامك؟ حتى كاميرات ما. شنو الرايدة؟ امري لله، شنو اللي تردونه؟ خلاص، اجا ويانا للطريق. لا عاد اسمع من عندي. خوش. عمي سولف، ابنك ايش قد يسوى؟ حبيبي، ذاك اليوم ابني انضرب ببايسكل، فصلني مليون. الله شاهد. انت ضاربه بسيارة ومكسره رجليه وديه. اسمع اسمع اسمع. ايش تردون عمي؟ ايش تردون؟ اشتردون 750 الف ونسد لك الموضوع. شنو 750 الف؟ لا، 750 لا. هذا هو. عمي، ترى ما عندي. ب 800 قفل. هذا هو 750، خطيه هم. عمي والله من جانبك. هم مقروب. خلنا اجيب لكم السيارة عمي، خلنا اجيب لكم. اوقف عم جاسم. هلا. شكو صاير؟ هلا بالحب. عمي، سويت حادث. والله عمي شغله بسيطة وانحلت انحلت. هسه انت شايل فلوس؟ عم تخلوني احكي. بعد شايل شايل غير. عمي، ما احكي وياكم. عمي احكي. خلوني احكي يا لاله. احكي يابا، بس خلي يعطيني تليفونه، امانه يمي. ولا اقوله يتنفذ بالحرف الواحد يا عمي. يتنفذ، تومر. سهلة هاي. ايه. عمي، هذا الولد كل شيء ما عنده. رحم الله والديك. وخليه يروح. تفضل يا عمي، شغل سيارتك وروح. رحم الله والديك. حساب وياكم بعدين. عمي، ترى هو قاعد يعطينا 750 الف، انت ليش يسوي؟ كان 750. معطيك نص. وعيشتنا شلون؟ عمي، الحظ والبخت لا ينشر ولا ينباع، وهذا جاي يسوونه غلط يا عمي. وكسر ابني. ابنك كل شيء ما بي. هسه صار حظ وبخت، خليه يفيدك الحظ والبخت. حظ البخت الى شارته، وذولا ما يخافون من الله.